زيرو مونتاج ديريكت في الموضوع. رمضان كريم، عدنا اليكم من جديد فيديو جديد وجبنا الجديد بمناسبة حلول شهر رمضان اللي قريب ان شاء الله. ما بقى له والو، جبنا لكم تبارك رمضان تيشيرت. غندخلوا الصيف ان شاء الله، غندخلوها تيشيرت تي بانو شوكولا كيما دايما الدراري. انا شوفوا وخضروا لي العوينات بلا مونتاج، زيرو مونتاج، داكشي ديريكت من القلب للقلب. انا الدراري تران بولاندبير، هانتوما كتشوفوا الدراري. مرحبا مرحبا مرحبا. 150 درهم دايرين هادو. انا الدراري هادو هما اللي كتديو ب 150 درهم ياك، هادو هما اللي كتديو ب 130 درهم ياك. اليوم عندنا هرس دقدق كيف ما دايما كنستقبلوا الصيف بهرس دقدق، كنستقبلوا الصيف بالصول. انا الدراري جوج ب 150 درهم، جوج ب 150 درهم بيرشكا. ها هي نتمنى تكون بانت. جوج ب 150 درهم، ثمن وحده غتدي جوج. مرحبا الدراري، زيرو مونتاج، داكشي ديريكت. العقبه في وجه الحباب حضور الدراري. الوانات والطايات ودوز حيد فيديو يكون قصير، داكشي خفن زربن. انا الدراري الكرون طاي، الكرون طاي والقطن جوج ب 150 درهم. واش كاين شي واحد كيستقبل؟ انا باشكا كنستقبلوا الصيف بالسولدة الدراري. جوج ب 150 درهم، ثمن وحده كتدي جوج. واش هادو هما اللي كيبيعوا لكم 150 درهم؟ هما هادو بحال هاد الشكالات هادو، بحال هاد الموديلات هادو. تقعد لابيل عندني، راك مريض انت عندني انا. بحال هادو اللي كديو ب 150 درهم، هما جوج ب 150 درهم. دابا الدراري دوز حيد بالزربه بالزربه بالزربه، داكشي عي اطلاله. انا الدراري باقا يلاه بدات الصيف. جوج ب 150. لهلا خلي شي برقوقه في الشوارع الدراري. انا الحطه صحاب الميطال قاصح هذا حكينا الدراري. كيبان اسم الماركه هادي بولاندبير. انا الدراري فيرزاتشي جوج ب 150. انا الدراري جوج ب 150. انا الدراري داكشي بالزربه وبلا مونتاج، جوج ب 150. انا الدراري الوانات والطايات والماركه بولاندبير كتبان ياك. سير على الله. انا الدراري بولاندبير جوج ب 150 درهم. تسطيه بالروح. العقبه في وجه الحباب حضوره، حتى حاجه ما تغلى عليكم الدراري والله. جوج ب 150، جوج ب 150 وباقا ما دخلت الصيف الدراري. ملي تدخل الصيف هرس دقدق عاوتاني. هانا جوج ب 150. بولاندبير كذلك ومثال. هانا الدراري بولاندبير جوج 150 درهم، ثمن اللي كيبيعوا لكم وحده غنبيع لكم جوج. هما الباباها شي يخرج منها. بولاندبير الدراري هانتوما، بولاندبير بيرشكا زارا ليفتيس هانتوما عارفين. جوج ب 150. تقعد لابيل. جاكين جونز الدراري، هاهي جاكين جونز شفتوها دايره 85 درهم جمله. جوج ب 150 درهم. بري ماركه الدراري، هاهي الزيتي ماشي سراق الزيت. جوج ب 150 150 درهم الدراري. والهلا خلي شي برقوقه في الشواري. والدراري انا شنو هي هادي؟ بيرشكا. هاهي نتمنى تكون كتبان. بانت بيرشكا. جوج 150 الدراري، جوج 150. الاخر يبقى بلاش والحاضر يعلم الغايب كيف ما دايما. بتي بانو شوكولا بيرشكا الدراري دوز حي. انا الدراري تي باقا ما دخلت الصيف، باقي غندخل لكم الكركاع وغندخلوا لكم الفاكهه كامله، بيستاج الاكاجو النوا. علاش ما حليتو فمكم الزبيب؟ كلشي غيدخل الدراري ان شاء الله. الصلاه على النبي. بولاندبير الدراري انا جوج ب 150.
150. عواشركم مبروكه ورمضان كريم الدراري. رمضان كريم يا ربي تقبل منا يا ربي وتبلغنا رمضان بالرحمه ديالك والعفو ديالك يا ربي. بارشكا الدراري. انا كرون طاي هادي شي واحد مهالها كيعرق مسكين كيتعذب في الصيف، هادي كتشرب العرق ومرتاحه الثوب ديالها حنين. الحنان الدراري الحنان والله. انا جوج ب 150. انا الدراري ما بقاش. هادي عيل الدخله الدراري، هادي عيل البدايه جوج ب 150. هاي كاملين والموديلات حدث ولا حرج. انا الدراري حديديه وكذا والفورمه وداك العضلات جوج 150. انا الدراري حاطه السواق الدراري. دوز حيد داكشي عاد الزربه بولو تاعاش ليفتيس 100 درهم الدراري. لاكوستا الدراري 100 درهم. بولو الدراري 100 درهم. انا الدراري بولو 100 درهم. الوانات فيه شي 5 د الوان. هذا الزربه داكشي خفيف ظريف الدراري. انا اللوين تاع الصيف اللوين تاع الصيف تقعد لابيل 100 درهم الدراري. 100 درهم والاخر يبقى بلاش، واللي ما عندوش يجي مرحبا، اللي ما عندوش يجي يدي بلاش. هذا مكان الدراري. اهلا خالتو. انا الدراري بولو 100 درهم الدراري. ماشي خساره فيكم، العقبه في وجه الحباب حذوره. مرحبا. هذا مكان الدراري. فيديو خفيف ظريف، باقي التيشيرت، باقي الشورطات، باقي اللعيبات، باقي بحال دابا شنقول لك. ها هو التيشيرت الدراري جوج ب 150 درهم. باقي شي لعيبات الدراري عاد نصورهم لكم ان شاء الله. بحال هاد البياسات بالشورت ديالهم الدراري طنطن فيهم موديلات بزاف. هي والشورت 100 درهم. الله ينعل اللي خسر لكم. العقبه في وجه الحباب حذوره. انا في هذا الموديل هذا حاطه كي دايره 100 درهم هي والشورت. دوز حيد شي باقا ما دخلت الصيف الدراري. انا تيشيرت جوج ب 150. انا مبغيتش نطول عليكم، كيقولوا لي الدراري كدير فيديو طوالين، بقيت دابا كنحاول نختصر. انا الدراري هي والشورت 100 درهم. المهم الدراري باختصار راه كاينه ما يدار. هرس دقدق جوج 150 درهم ثمن وحده. كتدي جوج مرحبا والف مرحبا، واللي ما عندوش حتى هو مرحبا. وتقعد لابيل والسلام عليكم. كنتمنى نكونوا خفاف ظراف على قلوبكم. دخلوا قولوا لنا في كومونتيرات شنو واقع، شنو كيجيكم في هادشي، شنو كيبان لكم، شنو خصكم نجيبوا. بارطاجيو وقولوا لنا كيفاش جاكم المحتوى الجديد د لاشين فري ستايل فوتبول. هذاك عند ساريوكم المغرب كامل ان شاء الله بالفري ستايل فوتبول. كنتسناو يفوت رمضان، غنهزوا ساكنه في كتافنا، غنقصدوا اي مدينه في المغرب، مدينه مور مدينه تاع نساريكم ان شاء الله. المغرب كامل كنقلبوا على المواهب الكرويه ديال كره الشوارع. وتبعونا الدراري وما تبخلوش علينا بلي كومونتير وبالبارطاج وباللعيبات. طنطان دوز حيد راك مقيد. السلام.